اليوم طلبيتنا للبراضعية ببصرة البراضعية. الولد طلب عقل مال 9 زروف، وطلب ملف مال 9 زروف، وطلب ظفيرة. هذني حسبناه اليوم كلهن. العقل ب10,000، الظفيرة 10,000، الملف 10,000، شرط كله بالفيش مالته. نقص قليل بالفيش مالته، يعني مثلا هسه عندك هاي الفيشة مال الجوزة، هاي الويرات مالاتها، حتى الحار والبارد مال السلف هم موجود. وطلب من عندنا الصفحة مال هندر، هاي الصفحة مال هندر مالتك، شوفها شوفها عين ابو البراضعية، بعدي كارتون بس المجمع مالته تجاري فقط. هذا الهندر جديد، الغراض التفرعات كلها جديدة. هسه صار عندنا 10، ومن هناك حسبنا له الصفحة ب10، وذني كنا حسبناهن ب30، 40، والتوصيل 5000، هاي 45,000. حبيبي ابو البراضعية، اي شي ما يعجبك من البضاعة هاي مالتنا التفصيخ تقدر ترجعه، واي مشكلة بيهن قابلات للترجيع، وانا خادم وتدلل. ان شاء الله يوم او يومين يوصل لك.